حبيب قلبي، بالعافيه. هلا نكمل. اريد اسال الطالبة الاخيره، ويمكن هي اطول طالبه بالصف. نقول حبيبي صباح الخير. صباح النور. انت بصف الرابع، راسبه سنه؟ لا. يعني مبطله؟ لا. ابد؟ ما شاء الله، انت بيش طول؟ رياضيه؟ لا. تحبين الرياضه؟ يجوز هم يعني اهلها مثلا. تحبين كلمة لا؟ لا. إيه. ايه. لا تقولي لا. زين، انت ما مرة باربع مراحل، يعني هالمرحلة الرابعه، شلون كنتي بالصف الاول والثاني والثالث والرابع؟ الأول زينة. والثاني؟ مو هالقد. والثالث بنشر، والرابع؟ لا، مو هالقد همينة. زين، ليش؟ ما حد يقريني. زين. ميت ثم هم في الشغل. حبيبي. لا، انت سباعيه تعتمدين انت إن شاء الله. سباعيه وانت كبيرة وانت هسه المستقبل كله قدامك. هذا ظرف مر علينا كليتنا. انا هم مثلك يتيمه، انا ما عندي لا ماما ولا بابا. انت يجوز عندك ماما، بس انا لا ماما ولا بابا. شوفيني، تريديني لا. اصير لك مرات يعني تروح على صديقتها. صديقه، عندك وبالمدرسة، اخت؟ جوارينهم. أي، تقدر تقريها. يدرسوك، وان شاء الله المعلمات هسه راح انا احكي وياهم، واكيد هم واقفين بجانبك، والمدرسة مرتبه والمعلمات مساعدات جدا. شفنا طبعا هذا الشيء والتمسنا بيها، يعني ما شاء الله عليها من مدرسه ومن مدرسات. ما اريدش تبكين. خلي يصير عندك تحدي مع نفسك، تواصلين. اريد من ازورش بالمدرسة ان شاء الله بالسنة الجاية او بالاشهر القادمه، اريد يقولون بطلة وسباعيه وصارت احسن. ماشي؟ ان شاء انت شو الله. اسمك؟ فاطمة الزهراء، ما شاء الله يا ربي. صفقوا لها. وانتم ساعدوها، انا اطلب من عندكم ساعدوها يعني فهم الدرس، اللي دائما يفهم الدرس يساعدها. أتمنى هذا صديقاتها، الحل هيجي، أي نعم. هذا الجواب هيجي، علموه حتى تصير حتى ويا مستواكم نصير العلمي. نتمنى التعاون، نتمنى أهم شيء. الأخوة، نتمنى التآلف. حتى صديقتنا إذا مستواها مو زين، بالعكس إحنا نوقف يمها ونساعدها. اكو حديث زين؟ نبوي شريف يقول خير الناس من نفع الناس، يعني لازم احنا ننفع الناس، ننفع غيرنا، اذا نعرف شيء نعلمه لاصدقائنا. مفهوم؟ هسه احنا ما علينا بالبكي، خلي نسألها. خوش؟